انا je vais poser la question، غنحط لك السؤال: est-ce que سيباري il est ailier gauche في الباندا؟ لا. Est-ce que il est avant-centre؟ لا، ah ben voilà. كنلعبوا في البلاصة اللي ما غادي يعطيش فيها الجمهور. C'est un bon milieu terrain qui se projette، اللي كيمشي لاسمو، mais لعبوا بلاصتو. Voilà، tout simplement. يعني هذا ال week-end لا، حيت جوج les buts و passes décisives، داو ال championnat، صافي داو ال championnat. عزيز على السيباري، السيباري في هولندا عند meilleur étranger اللي كاين كاع في هولندا. وال meilleur joueur في البطوله. في البطوله. اي، ولكن قبيلة هضرتي فاتي على اللعابه اللي كيمتازوا في الفرق ديالهم. في الفرق ديالهم راه كيترينيو كل نهار، des années هما كيترينيو بعض، donc كاينين des automatismes. اللاعب راه اشارة المدرب. Exactement. L'équipe nationale فين كيشوفوا مرة في 3 شهور. مرة في 3 شهور، donc هذا يوميا تيخدم مع ديك المجموعه، donc les automatismes كاينه، ما يمكن ليه الا يبدع. اما لا كيجي pour 3 4 jours، une semaine، وبعد 3 شهور من بعد عاد كاين une date FIFA، على الاقل في هذوك الوقت ديال اللي جا عندك، على الاقل شفتيه فين كيلعب وفين كيبدع. لعبوا في بلاصتو.